illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قال النبي صلى الله عليه وسلم زينوا أعيادكم بالتكبير. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل وسلم وبارك على النبي آخر الزمان خاتم النبيين صاحب القرآن رحمة للعالمين جد الحسن والحسين سيد ولد آدم محمد رسول الله وعلى آله وصحبه وأولاده وأزواجه أجمعين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. فيا إخوة الإيمان إن عيد الأضحى يعلم المسلم المؤمن الخضوع والامتثال كما امتثل نبي الله إبراهيم عليه السلام ربه امتثالا إذ عاهد نفسه ليمتثل أمر الله تعالى سبحانه دون خوف دون تشكك وعار. هذا هو الجهاد الصحيح في الإسلام. الجهاد الصحيح في الإسلام يعني ينقص المسلم المؤمن رأسه عنقه أمام ربه. أيها السادة، لو امتثلنا أمر الله تعالى سبحانه وأطعنا محمدا وأطعنا رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم في ذلك كله لم يظهر منكر بيننا ولا فساد. إنني أقول بكل صراحة أن هذا المكان يفرض علي أن أكون صريحا. نحن نعد أنفسنا في المسلمين في المؤمنين وندعو بالإسلام في كل مكان ولكن لا نعرف حقيقة الإسلام. واعلموا أيها الأحبة أن حقيقة الإسلام يحث على الإنفاق في سبيل الله في السراء والضراء والبيع والشراء. وحقيقة الإسلام يريد الإنفاق منا في السراء والضراء والعسر واليسر. وحقيقة الإسلام يحرض على الرحم عند التعامل والتعاقد والبيع والشراء. حقيقة الإسلام تطالب منا أن ننشئ الإيمان في أجسادنا في أرواحنا في قلوبنا في أذهاننا كذلك. وذلك إذا اهتمنا بأنفسنا اهتماما دينيا خلقيا تربويا وفكريا. حقيقة الإسلام تطالب منا بطهارتنا في كل نوع لا نقاء الجسد فحسب بل طهارة القلب نقاء اليدين نقاء الأذنين نقاء العينين. أي مسلم تكون هذه الخصائص الهامة الخصائص المهمة كأنه فهم حقيقة الإسلام. والله المسؤول يساعدنا في فهم حقيقة الإسلام وفي فهم شرائع الإسلام وفي فهم حقائق القرآن أحكام القرآن. ووفقنا الله تعالى سبحانه أن نفهم منه الدين الإسلام أحكام القرآن بشكل جيد. نستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات في كل مكان.